دابا قبل ما نبداو في الدرس ديال ال dihybridisme، غادي نمشيو نهضروا على les bases، les bases، les bases، les bases. هاد les bases خاصك ضروري تكون عارفهم. les bases ها هم. اول حاجة غادي نهضروا فيها هي الفرق، la différence entre deux gènes liés et deux gènes indépendants. Pendant. Voilà. هذه أهم فرق اللي خصنا نكونوا عارفينه مزيان. دابا غادي نمشيو وغادي نديرو واحد جوج ديال les chromosomes وغادي نقول لكم شنو هو الفرق ما بين هادوك الجوج. اولا نديرو هذا مثلا، هذا هو الكروموزوم اللي عندنا بحال هكا، ياك؟ نديرو له بحال هكا ونديرو له بحال هكا. هذا عاوتاني هكا وغادي يجي من هنايا 1. هذا كروموزوم 1 شنو فيه؟ فيه واحد les gènes، هذا مثلا A وهنا A، وكاين واحد le gène اخر مثلا بالخضر غادي نديروه اللي هو B وهذا B. مزيان، OK. بالنسبة لهادي بالنسبة لهاد الكروموزوم هذا، ال A et B sont deux gènes liés. هذا ال A وال B راهم مرتبطين بنفس الكروموزوم، portés par le même chromosome. نمشيو نشوفوا الحالة الزوجة. الحالة الزوجة هي هذه. ها انت غادي ندير واحد الكروموزوم هنايا بحال هكا، بحال هكا، عاوتاني هذا هكا وهذا هكا، نلاقيو هذا مع هذا وهذا مع هذا. مزيان. في هذه الحالة هذه غادي نديرو واحد le gène اخر، ها هو مثلا هنايا غادي نديرو C وهنا C. OK. دابا بالنسبة لهذه الحالة هذه غادي نجي ونديرو هنايا واحد القضية بحال هكا. دابا بالنسبة ل A، le gène A et C كي دايرين؟ هاد ال A مثلا وهاد C هذا sont deux gènes indépendants، indépendants. علاش؟ Car ils sont portés par des différents chromosomes. Le gène C مهزوز، يعني كما نقولوا le gène C لاصق في واحد الكروموزوم، و le gène A و B في كروموزوم اخر. هذاك الشيء علاش كنقولوا بان ال A وال C sont indépendants، وال A وال B ها هما راهم جايين على نفس الكروموزوم. هذا هو الفرق اول حاجة ما بين deux gènes liés وما بين deux gènes indépendants. هذا اول base اللي خصك تكون عارفه وتكون فاهمه مزيان. La base الثانية شنو هي؟ هي la différence entre le brassage interchromosomique et intrachromosomique. خاصك تكون عارفهم عاوتاني. في ال dihybridisme كان étudiو جوج ديال les caractères héréditaires، يعني جوج ديال الصفات الوراثيه، سواء مثلا la taille مثلا وال couleur مثلا. صافي، مثلا عنده الصفة الوراثية مثلا A، ياك، مع الصفة الوراثية اللي هي grand B، ياك، وكان كوبليوه مثلا مع واحد الام اللي عندها. الصفات الوراثيه petit a petit b، يعني هادو بحال double dominance، ياك؟ في الخلف ديالهم ولا ال F1، في ال F1 ديالهم، ياك؟ شنو كيعطينا؟ كيعطينا مثلا ال A sur ال A في ال B، ياك؟ هذه هي 100%، هذه هي ال F1 ديالهم، ياك؟ دابا بالنسبه لهاد ال A وال B، ال génotype، هذه ال phénotype، ياك؟ ال phénotype، هذا phénotype، ياك؟ دابا بالنسبه لل génotype، soit انه غادي يخرج لنا génotype، soit انه غادي يكونوا liés A B على petit a petit b، ياك؟ soit انهم غادي يخرجوا لنا بحال هذا الشكل هذا، A على petit a، B على petit b، صافي. دابا في هذا le cas هذا، ملي كنهضروا، غادي نبديو بال intrachromosomique وغادي نشوفوا le cas ديال les gènes liés بحال هكا، صافي. غادي نجيو ونشوف. دابا غادي نبداو ب le brassage intrachromosomique، chromosomique. شنو هو هذا ال brassage chromosomique وكيوقع باش نتايا تكون مبازي من هاد الناحيه هادي؟ اول حاجه، كما قلنا هنايا، كما قلنا في هاد القضيه هادي، انه ال interchromosomique، ال intrachromosomique، زوجنا واحد les deux couples d'allèles، عطانا ال F1 100%، ال F1 زعما 100% ديال A او ال B phénotype. وبالتالي بغينا نشوفوا هاد le cas هادي ديال les deux gènes liés. بالنسبه لل intrachromosomique، automatiquement راك كتهضر على les gènes sont liés، les gènes sont liés. ها وهنايا هادي كتوقع فوقاش؟ في ال prophase 1، prophase 1، صافي، مزيان. دابا بالنسبه لل génotype ديال ال F1، génotype، نفكروكم، génotype ديال la F1 كي داير؟ كتكون هكا داير، كتكون A B مثلا، A و B على ياش؟ على، نديرو على هذا اللي هما petit a و petit b، voilà. دابا كيفاش كتوقع لهاد الشيء هذا؟ دابا هنايا غادي كل كروماتيد غادي يمشي لبلاصتو، وبالتالي غادي نديرو ال A B هنايا، ال A B هنايا هكا، A هنايا كبيره وهنا B كبيره، ياك؟ زيد، والحاجه الثانيه هي ال petit a petit b، ياك؟ petit a وال petit b هاكيك. دابا هنايا كتوقع لنا شنو؟ واحد la phase S، عقلتو عليها؟ La phase S شنو كيوقع؟ كيوقع لها doublement ولا duplication ديال l'ADN، duplication ديال هاد الكروماتيد هذا. يعني شنو كيولي؟ كيولي فيه deux brins، وبالتالي deux chromatides، وبالتالي كيولي كروموزوم مقاد. وبالتالي غادي نرسموها بحال هكا، هذا هكا وهذا هكا، هكا وهذا هكا، مزيان. وهذا نديرو له بحال هكا وهذا نديرو له بحال هكا، مزيان. هنا غادي نديرو ال A وهنا نديرو ال B، هنا نديرو ال A وهنا نديرو ال B، مزيان. هنا نفس الشيء، غادي نمشيو ونديرو نفس العمليه هنايا، نديرو هكا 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 وهكا، مزيان. غادي نديرو لها، وبالتالي منين هادوك les chromosomes كيدوبليكاو، شنو كيوقع؟ كتوقع le brassage. Le brassage كتوقع انه كيبقى يعني هاد ال B طلعت هنا وهاد ال grand B هبطات هنا. لاحظتوها؟ ها هي هادي فين مشات؟ مشات لهنا. لصقت مع هذا، وهذا عاوتاني هذا كان هنا، شوفي نلصق. وبالتالي غادي نديرو division réduction. غادي يزيد عاوتاني ينقسموا عاوتاني. شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع انه شو كي غادي يوليو الصبغيات، شو كي غادي يوليو les chromatides. لاحظ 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 معايا هنا كي غادي يوليو، لاحظ les gamètes كي غادي يوليو هنايا عاوتاني. غادي تمشي هكا وغادي تمشي هكا. شنو غادي يوقع هنايا؟ هادي ال AB غادي يجيو عاديين جدا، ها هم هادو ال AB عادي ياك. وهنا شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع النص ديال ال A كبيرة grand A والنص من petit b، voilà petit b. هنا عاوتاني النص ديال petit a مع النص الاخر ديال grand B، voilà. هنا عاوتاني كلها petit a petit b petit a petit b. وبالتالي هذا كيكون type recombiné، هذا كيكون type parental، هذا type parental. كما لاحظتوا هنايا منين زوجنا هذا مع هذا، هاد type parental، هذا كيكون ال A مع ال B، وهذا petit a مع petit b. وبالتالي شوف هل هذا type parental حنا لقيناه عند الوالدين ديال هذا، OK. هذا type parental، هادو كنسميوهم type recombiné. ها هادو ما كانوش عند déjà الوالدين، هذاك الشيء علاش كيتسموها recombiné، يعني عاد يلاه تكون le brassage interchromosomique brassage. Brassage interchromosomique، وهذا هو اللي غادي يهمنا في الدرس الاول اللي غادي يكون من مور هذا الفيديو ان شاء الله. بالنسبة لل génotype ديال هذا كيكون génotype ديال ال F1، génotype ديال ال F1 كي كيكون. بالنسبة لل génotype ديال هذا الشيء كما العادة كنديروا ال A كبيرة على ال a صغيرة وال B كبيرة على ال b صغيره، ولكن في l'interprétation chromosomique يعني كما نقولوا في les schémas كيفاش غادي نعبروا عليهم. هذا A وهذا A، مزيان. B هذا B وهذا B، وهذا petit a على petit a، وهذا petit b على petit b. هادو كاملين كيشكلوا لنا واحد الخليه، كيكونوا في واحد الخليه. هادو des chromosomes اللي كيكونوا مشكلين لنا في واحد الخلية ام اللي بحال هكا، مزيان. دابا هنايا كاينين عندنا جوج ديال les possibilités بالنسبة لينا، هكا غادي نديرو لها هكا. هنا غادي نديرو possibilité 1، possibilité 1، وهنا possibilité bilité 2. بالنسبة لهاد ال possibilité 1 شنو غادي يوقع فيها؟ غادي نشدو ال A كبيره، ها هي هنايا. دابا هنا كنهضروا على ياش؟ على les deux gènes indépendants. صبر، هنايا ال A مع ال A مزيان، مع ال B B B مزيان. غادي نمشيو عاوتاني نديرو ال A مع A، petit a petit a، وهنا غادي نديرو petit b petit b. هادي كاينه possibilité الاولى. دابا هنايا l'appariement ال A كيتباريا، يعني كيما نقولوا كيتساوى مع ياش؟ مع الكروموزوم اللي فيه B كبير. ونديرو باللي ال A كبيرة وال A كبيرة مع ياش؟ مع ال B صغيره، مع ال B صغيره. مزيان. وكاين امكانية انه في هذه الحالة هذه ال A petit a مع petit a، ياك؟ مع ياش؟ مع ال grand B وال grand B. مزيان. كيعطيونا جوج ديال les possibilités. بالنسبة لهذه كيعطيونا جوج هكا، كيعطيونا جوج ديال الامكانيات، كيعطيونا جوج ديال les gamètes. وهذه عاوتاني كيعطيونا جوج ديال les gamètes هكا، هذه هكا وهذه هكا. صافي. في هذه الحالة هذه شنو كيعطيونا؟ كيعطيونا ال A كبيرة مع، وهنا ال A كبيرة عاوتاني، هادو les gamètes. هنايا ال B كبيرة مع ال B كبيره. هنا عاوتاني شنو كيعطيونا؟ ال A صغيره، ال A صغيره، وهنا ال A صغيره، وهنا شنو عندنا؟ ال B صغيرة وهنا ال B صغيره. مزيان. هنا عاوتاني غادي يعطيونا هادو جوج ديال les phénotypes ولا جوج ديال les gamètes هكا، وهادي هكا من هنايا عاود، هادي عاوتاني هكا تعطينا من هنايا من هاد الجهة هكا، تعطينا من هاد الجهة هكا. كلشي راه باين مزيان. وبالتالي هنايا شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا مثلا A كبيرة وهنا A كبيرة، هنا A صغيرة وهنا A صغيرة. ال A كبيرة وال A صغيرة عمرهم ما كيتجمعوا بتاتا، وبالتالي ديما ال A مع petit b، هنا ال A مع petit b، هنا عاوتاني petit a مع grand B، وهنا petit a مع grand B. وبالتالي هادو شوف، وبالتالي شنو كيوقع لنا؟ انه هادو كيكونوا 25%، وهادو 25%، وهادو 25%، وهادو 25%. وفي هاد le cas هذا كنقولوا باللي في le brassage interchromosomique راه هنايا le cas de deux gènes indépendants.